بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في قناة أحلام سعيدة. حلقة النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن العلاج من السحر، أقوى رقية من وجهة نظري. الحمد لله وصفتها لناس كتير، والحمد لله بفضل الله في واحدة رجعت السحر المأكول تاني يوم ما مشيت عليها. هكلمكم عن الأعراض اللي هتحس بيها لما تعملي الرقية، وإيه اللي يأكد لك إذا كان فعلا في سحر أو مفيش. خليكم معايا بعد الفاصل، أرجوكم تكملوا الحلقة لآخرها لأنها مهمة جدا. أهلا بيكم. قد إيه بفضل الله الرقية دي قوية جدا، وقد إيه تأثيرها قوي، وقد إيه في واحدة من اللي وصفتها لهم بفضل الله أخدت شربت منها ورجعت السحر تاني يوم. عايزة أقول لكم الوصفة ونعملها او اكتبها لكم كده بالتفصيل على الشاشة، وفي نفس الوقت تكملوا الفيديو لان مهم جدا تعرفوا ايه اللي ممكن يحصل بعد ما تشربوا الماء المرقي دوت. اول حاجة هنروح عند شجرة سدر، يعني في كل منطقة معروف في هنا شجرة سدر، اسألي عليها. شجرة السدر هتروحي تقطفي منها كام ورقة شجر، تمام، لانها بتساهم في العلاج ده. حطيت لكم الصورة على الفيديو، هو ده ورق السدر. تمام، هنجيب ورق السدر نغسله كويس، نقطعه قطع صغيرة، وبعدين هحطه في ازازة مية مثلا زي دي، هقطعه واحطه واملاها مية، وبعدين هقرأ عليها الآتي. اول حاجة سورة البقرة كاملة، وهقرأ سورة الكافرون وسورة الناس وسورة الفلق وسورة الإخلاص. مش هقول لكم عدد معين من يعني تكرار السور، على قد ما تقدري. جبنا كمان بنزود عليها، بنبحث في جوجل ونقول آيات السحر، وعلى قد ما اقدر اكمل. وانت بتقرأي بتقربي من بقك كده الازازة، تفضلي ماسكة المصحف وتقرأي. او لو انت مثلا، انا كنت مثلا بجيب الكولمن وبملاه ميه وبملى ميه وبعمل زي ما قلت لكم كده، بحط ورق السدر وبعدين بشاور على الميه اللي في الكولمن، وبمسك المصحف بفضل اقرأ بصوت قوي واشاور كل شوية في منطقة مختلفة من مية الكولمن. تمام كده، وبقرأ سورة البقرة بقوة، يعني لازم تبقي كده، وخصوصا لو جت آية من آيات السحر يعني لازم استقوى كده بالآيات ديت. تمام، هي دي الوصفة اللي احنا هنعملها، وهقول لكم بقى دلوقتي بعد ما قرينا القرآن على المية هنعمل ايه. هجاوبكم على الأسئلة اللي جت في بالكم. أول حاجة، هو فين شجرة السدر في منطقتي؟ أنا في بورسعيد، أنا في اسكندرية. حاولي تسألي عليها على قد ما تقدري. شجر السدر من الشجر العتيق اللي موجود في الأماكن القديمة في أي محافظة يعني. طيب أنا مش لاقياه، أعمل إيه؟ هو كده ما ينفعش أعمل الرقية؟ لا اعمليها، هو أصلا الشفاء في القرآن، وإحنا يعني بنزود بورق السدر. طيب في سؤال تاني، هو انا ينفع اجيب ورق السدر الناشف من العطار؟ ينفع، مفيش مشكلة، حطيه وبرضك ما يضرش، يعني ان شاء الله خير نستفاد منه. تمام كده، هنتكلم بقى ازاي بعد ما عملت المية هستخدمها. هنستخدم بقى المية اللي قرأنا عليها ازاي. اهم حاجة في المية انها تتشرب على الريق على قد ما تقدري، وكل افراد الاسره تشربيهم منها. تمام كده، طبعا تاخدي بالك ان اي بواقي في كوبايات ميه ما تترميش في الحوض، تبقي منبهه عليهم ان هي مثلا تترمي في طبق معين او حاجه وتسقي بيها شجره، او ما تترميش يعني في الصرف الصحي. تمام كده. طيب انا دلوقتي خلاص كلنا شربنا من الميه ديت. ايه اللي انا متوقعاه؟ اللي غير مريض بالسحر وكان شاكك او كده، اولا الميه ديت يعني هتعمل له راحه نفسيه، هتبعد عنه بقى شر، لو هو في حسد، لو في اي حاجه زي كده اعصابه هتهدى، الامور هتهدى. اما بقى اللي عندهم فعلا سحر هيبداوا يحسوا بالاعراض اللي هقول لكم عليها. في بعض الاعراض هي الوغز في اي منطقه في الجسم، حس بشكشكه كده. تمام. الاعراض الشائعه بقى للرقيه دي، لان هي بتعالج يعني بتساعد طبعا في علاج السحر بانواعه، لكن اكتر حاجه بتاثر فيها هي المأكول والمشروب، لانها على الجهاز الهضمي كده على طول. فالانسان يعني ايه، في ناس مثلا بتشربها لاهاليها وما تقولش ان ده مرقي او كده، واول ما يشربوا يحسوا ان البطن مثلا فيها كركبه، في ألم، أنا حاسس إن أنا عايزة أرجع بس أنا مش عارف ليه كده يعني.
فبيفضل الموضوع ده اول ما تلاحظيه على حد من افراد الاسره كده تتاكدي ان في حاجه، خصوصا لو قالك الميه طعمها مر قوي يا ماما. لو انت مثلا مش حاطه ورق سدر وعامله ماء عليه قران، دايما يحس ان في سحر او حاجه، ان الماء ده مر. تمام. ده بالنسبه للاعراض الجسديه. هكلمكم بقى عن الاعراض الروحانيه اللي هيحس بيها اللي هو عنده سحر وشرب من الميه دي. طبعا اللي عنده سحر ومصاب هو اصلا بيحلم احلام مش كويسه من وقت للتاني. متوقعين ان انا اقول لكم اول لما هيشرب الميه دي خلاص الدنيا تمام وهيروح عنه الاحلام دي؟ لا، اللي بيحصل العكس. تحس ان جسمه سخن جدا، مش عارف ينام، مش طايق الغطا. اول لما يروح في النوم يحلم بكل الاحلام البشعه اللي ما كانش يتوقعها. الناس اللي عندها المس السيدات او الرجال، يعني اللي هو المس المغتصب ده بيزيد جدا جدا الهجوم فيه. نبدأ نحلم ان البيت بيولع، نبدأ نحلم ان احنا بنفتح البوتاجاز يطلع منه نار في وشنا، نبدأ نحلم بأحلام كلها ما جاتش في بالنا، كلها ان في حاجة غلط. مثلا ماشية في الطرقة والاقي الجن انا شايفاه في الحلم شدني في الأوضة في الضلمة. مش عايزاكم تخافوا، هما اللي جايين يخوفوكوا. ان كيد الشيطان كان ضعيفا. هو عشان خايف جاي بيخوفك. هو ايه اللي خلاه مرة واحدة نشط عليك كده وجاي يخوفك في الأحلام ويعمل كل اللي بيعمله ده؟ علشان هو مش عايزك تكمل. انت بقى كمل كمل، لان هو كده مرعوب. هو بيخوفك ليه ومركز ليه كده؟ لان هو مرعوب. انت كده ايه، متوجه له يعني مباشرة. لا، استحمل على قد ما تقدر واشرب من المية دي على قد ما تقدر، ان شاء الله يكون فيها الشفاء. ويعني مش اقل من اسبوع. لو سألتوني يعني ابطلها امتى، طبعا مش اقل من اسبوع. مفيش حد بيروح للدكتور يقول له خد الحباية دي انت خفيت. ده علاج روحاني لفعلا مرض روحاني انت فيه. فطبعا مش اقل من اسبوع. لقيت لسه الاحلام ما هديتش والدنيا ما هديتش معاك وحسيت كده ان انت فقت، لا خلاص كمل. والحمد لله بفضل الله هتلاقي باذن الله. عايزه تجاربكم معايا. اللي عنده سحر مأكول باذن الله هيرجعه يقينا، لان هو يعني سورة البقرة من وصايا الرسول عليه الصلاة والسلام، وايات السحر وكل اللي احنا قرأناه ده. والمية بقى جسمك لما تبقى على طول بتشرب من الماء المرقي ما بتشربش غيره، هيروح فين؟ مش هيقدر. ده لدرجة ان في ناس اول لما تشرب، مع ان هي ما تبقاش عايزة مثلا تدخل الحمام او كده، اول لما تشرب الماء المرقي تلاقي نفسها جارية على الحمام، لان هو يعني مش عايز يهرب المية ديت من جسمك. فاحنا لازم نعرف ان احنا في حرب، وان احنا ان شاء الله اللي هننتصر، وان كيد الشيطان كان ضعيفا مهما عمل. ومهما ساعات بقى على فكرة اما تعمل الرقية ديت بتشوف بقى، ربنا ينور بصيرتك، اما يومين 3 كده يبعدوا عنك في الاحلام وكده، تشوف بقى فعلا. ممكن تشوف مين اللي سحرك، وممكن تشوف يعني في ناس شافت كور وفيها دبابيس، شافت السحر اللي معمول لها بالظبط. في ناس شافت مين اللي سحرها وشافت بالظبط عمل ايه. فيعني انا بنصحكم نصيحة لله، ان انتوا اللي بيعاني فعلا من الموضوع ده مش اسبوع. احنا عارفين كويس اللي مصاب بالسحر الموضوع بياخد منه كتير، على قد ما يقدر يمشي عليه لحد ان شاء الله. حتى لو هو رجع السحر المأكول ما يفكرش ان هو كده تشافى تماما، لان للأسف اللي هو في الموضوع ده يعرف ان اللي بيعمل سحر بيعمل له 1 و2 و3، مش بيعمل له عمل واحد. عشان كده الموضوع بيبقى مركب ومعقد، وعشان كده في ناس فعلا لازم تتعالج مع معالج روحاني من كتر ما الموضوع بيكون معقد جدا. طبعا بنسبة كبيرة ناس كتير ما بتبقاش واصلة للموضوع ده. اللي مش متنبه بقى وبقاله كتير ما يعرفش واللي بيعمل له لقى ما فيش يعني ما وصلش اللي هو عايزه، يعمل له مرض او كذا ما لقاش ان هو مرض، فيروح عامل له جنون، يروح عامل له موت، يروح عامل له سرطان. يعني زي ما بتشوفوا كده على الصور اللي بتنتشر على الفيسبوك. ده الحلقة بتاعتي، واتمنى ان هي تكون مفيدة ليكم. هستنى تجاربكم لكل اللي هيعمل الرقية، وهنعمل حلقة ان شاء الله للتجارب ديت ويعني ونتيجتها ان شاء الله الفعالة. ولو في احلام برضو بعد الرقية ديت احكوها لي، وان شاء الله نكمل لحد ما كلنا نتشافى من هذا الموضوع. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.